حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية وانتم تشوفون فيديو اليوم ثالث يوم برمضان. فطورنا راح يكون الطبق الرئيسي، راح نسوي ريزو. هنا عندنا صدر دجاج غسلناه كل زين، وهنا بدينا نقطعه بمكعبات بهالحجم مثل ما تشوفون. هذا الحجم اللي راح نحتاجه. هسه راح نتبل الصدر دجاج. هنا عندنا التوابل: ماجي، بابريكا، كزبرة، وزنجبيل، وبصل مطحون، وثوم مطحون، وبهارات هندية، وبهارات جدر، وعندنا ليمون، وعندنا هنا خردل وكاتشب ودبس الرمان. وهسه نبدي بتتبيلة الصدر الدجاج. هسه نخلي التوابل، نخلي الكاتشب، والخردل، ودبس الرمان، كاتشب بالفلفل الحار، ونخلي روبة أو زبادي، أربع خواشيك، ونخلي قلاص مي، ونعصر ليمون، ونخلي ملح. هيجي نمزجن على مود يتبل عندنا صدر الدجاج. وهسه نغلفه بلايلون الطعام ونتركه لحد ما يتبل عندنا صدر دجاج. هنا عندنا طحين، وعندنا التوابل نفسها اللي استخدمناها على تتبيلة الصدر دجاج. هسه راح نخلي التوابل على الطحين. هسه نخلي ملح. هسه نخلي نشا. كل ما نكثر نشا كل ما تعطينا قرمشة أكثر. هاي اللي راح نلوث بيها الصدر دجاج ونقلي. هاي كمية النشا اللي خليناها، نمزجهن مع بعض. سأخلي شوية مي على مود تعطيني التكتلات اللي تصير على صدر الدجاج. مثل ما تشوفون هاي كمية المي اللي خليناها. راح ناخذ من التتبيلة اللي سويناها للصدر الدجاج، راح ناخذ من عندها شوية نخليها هنا. انتو بعدين راح تعرفون شو نسوي بيها. هسه راح نخلي عليها شوية مي ونحركها. هسه تجيبون طاوة تخلوها على النار. الافضل انه تجيبون اصغر طاوة عندكم بالبيت وتخلون كمية زيت كل الزينة على مود من نخلي صدر دجاج يتقرمش اكثر. الافضل انه تجيبون اصغر طاوة عندكم بالبيت وترسوها زيت. مثل ما تشوفون احنا هاي خلينا كمية الزيت اللي راح نقلي بيها صدر دجاج. هسه اجيب قطعة من صدر دجاج اخليها بالطحين وابدي الوثها. بعدين ادخلها بالتتبيلة اللي اخذتها من الصدر دجاج. بعدين ارجع اطلعها ارجعها بالطحين اللي سويته. ارجع اتبلها.
تسوون هاي الحركة ضروري وتخلوها بالزيت وتقلع عندكم. هسه نشوف هاي استوت. شوفوا يصير عندكم هيجي شكلها، هيجي لونها قرمش عندكم، يلا طلعوها. بالنسبة للحلا مالتنا اليوم راح نسوي محلبي وجلي. عندنا هنا المحلبي هسه راح نبدي نسوي. كل قلاص مي راح نستخدم خاشوقتين من الحليب وخاشوقة نشا، وعندنا هنا نكهة الكراميل وظرف من الفانيلا. احنا راح نسوي 8 قلاصات مي. هسه خلينا الحليب، هسه راح نخلي النشا. خلينا الحليب والنشا، هسه نخلي الظرف الفانيلا ونكهة الكراميل. واذا عندكم هيل ضيفوا هيل. هسه شوية نمزجهن. هسه اضيف مي، هنا 4 قلاصات، راح نخلي بعد 4 قلاصات. هسه نخلي بعد 4 قلاصات من المي، صار عندنا 8 قلاصات مي. ونمزج. هسه نخلي شكر، الشكر حسب الرغبة. هسه خلينا المحلبي على النار، تستمرون بالتحريك لحد ما يتقن عندكم، وبنفس الوقت على مود ما يتكتل. مثل ما تشوفون هسه المحلبي صار عندنا جاهز. تشوفون شلون ثخن، قوامه ثخن يعني. هسه صار جاهز، نخليه بالكاسات. هسه راح نخلي المحلبي بالكاسات. مثل ما تشوفون المحلبي شلون ثخن عندنا. هسه راح نخليه بالكاسات. خليه بهالطريقة. عندنا بعد طبقة من الجلي، لا تنسون يعني نخلي نص. على النص، لأن عندنا بعد طبقة من الجلي. هسه هنا عندنا جلي، نخليه فوق المحلبي الطبقة الثانية. وهسه صار عندنا المحلبي والجلي جاهز. هسه نغسل التمن. حطينا الجزر على النار، نخلي زيت. هسه نخلي التوابل. هنا عندنا البهارات جزر، بهارات هندية، زنجبيل، ثوم، بصل، اوكي، كبابة وقرنفل. نخلي ماجي ونخلي كركم. هسه نخلي التمن. هسه نخلي مي.
كمية المي لازم تغطي للتمن. هسه نخلي ملح، هسه صار عندنا التمن جاهز. راح نسوي الصلصة اللي راح نخليها فوق الريزو. هنا عندنا المكونات: بصل مطحون، ثوم مطحون، بابريكا، وراح نستخدم كاتشب ومايونيز. خلي كاتشب، نخلي مايونيز، وهسه نخلي التوابل. هسه نمسجهم. وهسه صارت عندنا الصلصة مالت الريزو جاهزة. خلي خردل، خلي ثومية. هسه نخلي من الصلصة اللي سويناها. هسه صار عندنا طبق الريزو جاهز. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا